تعمل الوصفة الطبيعية على التقليل من السعال من خلال التقليل من الأسباب المؤدية إلى ظهور السعال، من خلال تقليل الاحتقان وتهيج الغشاء المخاطي. وهناك بعض من الوصفات الطبيعية لعلاج السعال. الكركم. الكركم له تأثير علاجي ممتاز على السعال، وخاصة السعال من النوع الجاف. يسخن نصف كوب من الماء في وعاء حتى يغلي، ثم إضافة ملعقة من مسحوق الكركم وملعقة صغيرة من الفلفل الأسود وملعقة واحدة من العسل. يمكن أيضا إضافة القرفة. تغلى هذه لمدة دقيقتين إلى 3 دقائق. يشرب المشروب يوميا حتى تتحسن الحالة. الحليب مع الكركم. ينصح بعض الخبراء شرب الحليب مع الكركم، وذلك من خلال إضافة ملعقتين من الكركم إلى كوب من الحليب، ويعمل هذا الخليط على العلاج المثالي للسعال، وذلك بسبب مساعدته على تهدئة البلعوم وشفاء الحلق، وذلك من خلال احتواء الكركم على عامل نشط يسمى بالكركمين، الذي يحتوي على خصائص عديدة مقاومة للفيروسات التي تسبب الإصابة بالأمراض التي تنتج السعال، ومضادة للبكتيريا والالتهابات. الزنجبيل أو سكينجبير. الزنجبيل هو واحد من العلاجات الطبيعية الأكثر شعبية بالنسبة للسعال. يقطع الزنجبيل الطازج إلى شرائح صغيرة وسحقها قليلا ووضعها في كوب من الماء وتركها حتى تغلي. شرب هذا المشروب العشبي 3 إلى 4 مرات في اليوم للتخفيف من التهاب الحلق والسعال بدون توقف وحتى البلغم. الليمون. الليمون يمكن استخدامه في مجموعة متنوعة من الطرق لعلاج السعال. الليمون له خصائص يمكن أن تقلل الالتهابات، وكذلك القدرة على مكافحة العدوى لوجود نسبة كبيرة من فيتامين سي. يمكن صنع شراب للسعال بسيط من خلال الجمع بين ملعقتين من عصير الليمون وملعقة من العسل وتسخينه حتى تدفئ، وشرب هذا الشراب الصحي عدة مرات في اليوم. الثوم. الثوم يتميز بوجود مكونات مضادة للجراثيم ومضادة للميكروبات التي تساعد في علاج السعال. يغلى 2 إلى 3 فصوص من الثوم في كوب من الماء، وإضافة ملعقة صغيرة من الزعتر وتركها لتبرد لدرجة حرارة الغرفة، وإضافة بعض العسل وشربه. وهذا سوف يساعد على التنفس بشكل سليم وتخفف من أعراض السعال الأخرى. تناول فص من الثوم المطحون وخلطه مع بضع قطرات من زيت القرنفل وبعض العسل لتخفيف التهاب الحلق. يمكن أيضا استخدام الثوم في الطبخ وإضافته إلى الأطعمة. البصل. واحد من أبسط العلاجات المنزلية للسعال هو قطع البصل، ويمكن تنفس الأبخرة القوية للمساعدة في وقف السعال. يمكن صنع شراب لتخفيف السعال من عصير البصل المشوي والشاي والعسل وشربه يوميا للحصول على تخفيف من السعال الجاف. الحليب الساخن مع العسل. الحليب الساخن مع العسل يمكن أن يخفف السعال الجاف ويقلل من آلام الصدر التي قد تعاني منها مع السعال المستمر. للحصول على أفضل النتائج، شربه قبل النوم له فوائد إضافية من خصائص مسكنة من العسل، وابتلاع ملعقة صغيرة من العسل العادي على معدة فارغة، وهذا سوف يساعد مسح المخاط وتهدئة الحلق. الفلفل الحار. الفلفل الحار يساعد على تقليل الآلام في الصدر بسبب السعال المستمر، لأنها لها خصائص حرارية وأيضا محفزة. صنع شراب تخفيف السعال صحي عن طريق خلط ربع ملعقة صغيرة من الفلفل الحار وربع ملعقة صغيرة من الزنجبيل وملعقة واحدة من العسل وملعقة من خل التفاح وملعقتين من الماء. شرب هذا الشراب 2 إلى 3 مرات في اليوم. عصير الجزر. الجزر يحتوي على العديد من الفيتامينات والمواد المغذية التي يمكن أن تساعد في تخفيف أعراض مختلفة من السعال. صنع العصير الطاجن من 4 إلى 5 جزرات وإضافة بعض الماء لتخفيفه، ثم إضافة ملعقة من العسل. شرب هذا العصير 3 إلى 4 مرات يوميا يؤدي إلى تخفيف أعراض السعال. العنب.
العنب له خصائص مهمة للجهاز التنفسي، وكذلك أسرع طريقة في التخلص من المخاط والتخلص من السعال بشكل أسرع. يمكن ببساطة أكل العنب أو صنع بعض عصير العنب الطازج، وعصير العنب مع ملعقة من العسل يكون مهدئا، وكذلك له فعالية عالية. اللوز له خصائص غذائية تلعب دورا فعالا في علاج أعراض السعال. نقع من 5 إلى 6 حبات من اللوز في الماء لمدة 8 إلى 10 ساعات. صنع عجينة ناعمة من اللوز المنقوع، ويضاف ملعقة صغيرة من الزبدة. أكله 3 إلى 4 مرات يوميا حتى تزول أعراض السعال. الأناناس علاج فعال للسعال لاحتوائه على مادة البروميلين، وهو عبارة عن أنزيم موجود في جذع ثمرة الأناناس والذي يساعد على إيقاف السعال. وأشارت بعض الدراسات بتأثير الأناناس على التقليل من الحساسية والتهاب الجيوب الأنفية وتورم البلعوم الذي يؤدي إلى ظهور السعال.